للمكان دي جمد من دي ودي غسل ودي الضبيت دي من بجرة تسمد نمعبري دي عالكين وقود جيبوا لي جنب كربوسة دي ودي طالن جنود أبنو دي ودن ايو بنكازو في حند المتقاها وتنبأت من قبل
كتب من قدم الأزمن وكمل ما قال داود البر وكمل ما قال داود البر إذ قال إن الملك لذا حزن وأتم الكل وكمل أظهر إله الآلهة صار ابنك إله الآلهة صار ابنك منع الشعب بالبرية ولا استهوى راض على بني مدبر كل البشرية مدبر كل البشرية المولود من بدي الأحقب حاملته يا بكر نقية وهو كائن في حزن الأب وهو كائن في حزن الأب اقنم واحد من سال الصر في بطنك مستر بحجاب واتحد الله بالناسوت واتحد الله بالناسوت وانظر مولود وسميت تفضل وورثنا الملكوت بعماده من ببرد رمز بعماده من ببرد رمز قد جل علينا بالعرب صم وصلى واطمن الناموس وكسر عنا فخ الأردن وكسر عنا فخ الأردن وصرنا محسوب عليك ونقول مع كل المسيحيين السلام لك ثم السلام إليك السلام لك ثم السلام إليك ونسألك يا أم المبروك أن تحظينا بما صلى أبويك إبراهيم وإسحاق ويعقوب مثل عروسة مختارة والعريس عاين أذن دهاها وإليها أقبل بطهارة وهو الذي قد أنشاها وهو الذي قد أنشاها وفضلها عن كل إنسان أتوا ساكا في أحشاها وولد منها في شكل إنسان وولد منها في شكل إنسان كما شهدت عنها الأصفر وتنبأت من قدم الأزمن وكمل ما قال داود البر وكمل ما قال داود البر إذ قال إن الملك لذا حزن وأتم الكل وكمل أظهر إله الآلهة صار ابنك إله الآلهة صار ابنك منع الشعب بالبرية ولا استهوى راض على بني مدبر كل البشرية مدبر كل البشرية المولود من بدي الأحقب حاملته يا بكر نقية وهو كائن في حزن الأب وهو كائن في حزن الأب اقنم واحد من سال الصر في بطنك مستر بحجاب واتحد الله بالناسوت واتحد الله بالناسوت وانظر مولود وسميت تفضل وورثنا الملكوت بعماده من ببرد رمز بعماده من ببرد رمز قد جل علينا بالعرب صم وصلى واطمن الناموس وكسر عنا فخ الأردن وكسر عنا فخ الأردن وصرنا محسوب عليك ونقول مع كل المسيحيين
السلام لك ثم السلام إليك، السلام لك ثم السلام إليك. ونسألك يا أم المبروك أن تحظينا بما طلب إبراهيم وإسحاق ويعقوب. أمينيك يوحنا راشيا، أمينيك يوحنا تالي، أمينيك يوحنا ركن شريك تالي يومي، غنو طبيب غنو خسني غنو خلوي غنو خلشيري غنومي غنو اشتيمي ننشيري تيرون في آدار جوابا يتنى روي جوابا نفسنا تابوت جوابا إن جبنك أني أبكي صالح أنت برسلون جيك وتحس بك المبزك وتصلنا تجيني جيك وتحس بك البلوغ وتحس برسلني أمي أريني مخيني صوفتني من قدسك بكاري ناش ابد نوتن رين البيك ازبو ام الصايم في برسينوس كشف الصامل عن جيوش كشف للجسراتيان كشف الصامل بنسيوس كأرهم نوتن في برسينوس يستكتش التلتر دوس يجي أم في برسينوس يجي من شاين تأبري نامي غل شالف مرموس تأظهر بإبنك ينمي تأظهر بنوت تأبريوس تأظهر تشكرين في برسينوس الشارين يوكم نمعنا إذن ضرسل ضبران مدايزن ضرسل ضبران سل إذن ضرسل ضبرتي آمد أن إذا بيت صارك خدي برسانون كاتبريتي إذا بقوت جيزا يرزب روضيك جيزا بوك جيزا برسانون وأسألني جرمانو إلا أسني بن نبين بن لأسني بن يرسو زبسون نيمين بن تبيعو جاي بن أو أبول الخي مجد العرب موسي تسمى الجيزة بن مخارون مرقل بها والصلوس تجرد موجد برسينوس نشيرو بمن بسوء سنين سيرا في مسكوش الظل نصمى سير عجيري كنت في أنت برسينوس سيرني بين سيرك أنت سير ببرديكوس كتيرني برسينوس تيرو بماريا برسينوس او ام لوكيوس امين او ام بمشيري مدريد او ام بمنومات اوات انتن طايون في برسينوس بيرتولوس انتبيتين شوتي ابار من شارو بميكون بالتالي ما اتقويني بماريا برسينوس راشد شويس مظيم بشويس رشيك اوس مظيفي اورو راشيوتي شاكت مي اتقويتين ببشيريس صورو هون بشريم طبيب طامو البدروبيتي كبير في بطني يا شتاتي او انت برسينوس
في مثل دي عمر يطلع الشيء وتائل ذن ترامي دي الوشيري اتموت ادفران جمانوري امون بيت الزنترو امون فرزين في جنبي قاهي امون انكم اموانو كتري قاهي ابي قالو زيت الصبي أن الزن مفقاري بيسري يوهب الخير بيوت قلبي أنشب بنت يجي امشيت العابو تنيبي شرت المؤمن مؤو النور شرت الصمد زنو شرت كيبو كوزر بنتي حلت انت تمس مسري إتو تيريني بارتيرو سيرو سيجني بيرو سوزو سوز إبتيجي من جسمو أيوه والله يجي بارتيرو قدتي رفضين أويني أوبي إيموت الجيكي بوز أوبي إيموت الدعار إيقصيري إيقول وعبتي كالبوز أبدا في أضرار كل واضح عاشيا أباكر بأعلى صوتي وكل قوبتي أيتها العذراء بحق أنا نعطى ونلى تلك الخيرات المنتظرة إذا زهنا بالصوت العال قوبتي أيتها العذراء تقدم نهوك غبريا وأعلن صوته بالبشرى وأعطاك السلام وقال صباتي أيتها العذراء بوضع شاك حمى البريد كما قال أهل الخبرة إن الرب الإله يسكن فيك صباتي أيتها العذراء حلو هو اسمك عظيم وتحير فيه الذكرى ولم يخلو اله حكيم قباك ايتها العذراء خرج ادم خلق في القدس وصار كئيبا في حسره وعاده الرب القدوس قباك ايتها العذراء عمري جميع وانا سكرا كارب من تلك الخمرة ومادم في ظهر الاكوان تضاكي ايتها العذراء رسل فيك الفخوري وسمك زهر عطرة واخبر عنك في المزمور تضاكي ايتها العذراء جل ادم وبقى مصر ورجع بابنك تاني مره الى نسبته فرحا مبروك باكي ايتها العذراء سبق وتنبا حسيا وقال يزيد القدره ويظهر في عقب الاجيال باكي ايتها العذراء كهدمي خطر الجبار يأتي وتكون النصرة ويقوم الله على الأشرار تضاكي أيتها العذراء صرف داود بصوت حنون وحرس أوتار العشرة أحب الرب أقوى الصيون تضاكي أيتها العذراء ضلت لآدم وهو وكل من تلك الشجرة وجدنا الله وفدان تضاكي أيتها العذراء قطع الرب سما السماوات ودعا إلى الأرض القذرة وتجدى هو بالمخلوقات تضاكي أيتها العذراء ظهر من بيت داود البر وشفانا من كل مضره وعرفنا سر الاسرار
الله أيتها العذراء عيد ولا أبلغ تفكير ولم أبلغ شيئا بكثرة سوى تنجد ومزن يسير قضاك أيتها العذراء غير المرء كيف يرى أخالق ما يرى وما لا يرى كيف أهل العالم طلبوا قضاك أيتها العذراء فعلوا الشر ومسكوا البار وطلبوا القوم الكفرة وزرعوا بالخدمة على عقباك أيتها العذراء قل إني واضع في الزيوت كفر الشك وحجر عشرة عثروا به وقصى قاطوا قباك أيتها العذراء كنا في رق المسار تحت عبودية مرة وأتيكي سيما أحرار قضاكي أيتها العذراء لبست حل من الأنوار صرت يا مريم شجرة عظيمة حاملة الأسمار قضاكي أيتها العذراء مزرعاكي ضم جبل الطور شبه شبه العل كالخضرة مشتملة لشعاع النور قضاك أيتها العذراء نبينا وعزمنا كل الخير ورجعنا بك بابنك ثاني مرة إلى الفردوس أرض الميعاد قضاك أيتها العذراء هدم ابنك هي للشيطان وصرناه الغلبة والنصرة وقصت أهل الإيمان قضاك أيتها العذراء وجدت نعمة وقبلت فرحا مع زهدا ومسرة ووصفك علومك مقدرك قضاك أيتها العذراء لأنه ظهر منك ينبو حلوم أيتها السفرة اسألي فين ابنك ربي يسوع قضاك أيتها العذراء يا أم النور كم أجير جاء في الآخر وأخذ الأجرة وأنا المس الآتي الأخير قضاك أيتها العذراء استلمني مريم واصطامت أنا وجميع من في هذه الحضرة نصم ونقول تعالى الأصوات تضاكي أيتها العذراء شوفا كان لصالين مارين قدس النور يوم جابا شعز غرس آلي أوليم من الدين دكتا بدريك أيوك عاجي ابن أمتي كنك عيك اسكت ولا اسكن ولا عامل يا صورة بالسنة وعيش وفن ابن بيت تسقيني لعنى من نوتي افتعني وتاج النتاج قاش لما اجد كدت اجابه للقوى الموت يا شارتي اسم لموت وعيب شوك جبنامك شارتي اسم لموت شارتي بجام الموت شارتي من دار الدوس وعيب شوك جبنامك انشان ارث من اميران انو منك عزيق الساسية اسبي لك اجي وديرا
بها آدم باقى فرحا قد خلقت من
الأيسر لما كان عجل وغضب من فم القدس وقال لآدم أنا وذك أنت كل من أشجار الفردوس وهذه شجرة الأنسيان إبيت عناد كل الرد لا تأكل منها فصل عريا وتموت أرواحا والخد أن توحى وتصير في أحزان السلام لك يا ست الأبكار يا مريم في برسيلوس يا من أجل من حل في أحكاك وصار مخلص ما يدل بغير الصور